مشاهدينا الكرام، السلام عليكم. في هذا الخبر العاجل، واحد من المواطنين، مجموعة ديال المواطنين اللي عيطوا لينا دابا هنا بعماله المحمدية ببني خلف، وقالوا لنا على انهم شافوا شي حاجة في السماء، شي حاجة كبيره، شي حاجة يعني ماشي طياره، ماشي هليكوبتر، شي حاجة يعني جات بحال ال train وغادا بواحد السرعة جنونيه، ما عرفوهاش اشنا هي. السيد اللي عيط لينا راه حنا قلنا ليه غادي نعيطوا لك وغادي نديروا live في هذه القضية هذه، غادي توضح لنا اشنا هو اللي كاين. اذا بقاو معنا مشاهدينا الكرام، كنتمناو تبارطاجيو هذا la vidéo هذا. اذا غادي نتصلوا به دابا. اذا هذا خبر عاجل، بغينا نعرفوا حتى حنا الحقيقه. السلام عليكم. السلام عليكم، السلام عليكم. حنا في بث مباشر الان، انت ومجموعة ديال الناس اللي عيطوا لينا، احكي لنا اشنو اللي سمعتي وشنو اللي شفتي. ماشي سمعنا خالد، حنا خارجين الحانوت اخويا نشوفوا عادي normal، خارجين نتغداو. كتهز راسك في السما كتبان لك شي حاجة بحال شي train طويل. شاعل ضاوي وماشي شهاب كيكون هابط لتحت، هذا غادي طالع لفوق خالد. بحال مركبة فضائية، بحال اشنا هو يا شوف انا شي حاجة ما بغاتش تدخل لي لعقلي، باقي الان ما بغيتش نستوعبها. انا في عمري 42 عام ما عمرني شفت هذا الضوء هذا في السماء بحال هذا. وماشي وطويل، ماشي كنقول لك داكشي غادي متناسق. عطيني حسن واحد التعبئه ديال انوي 5 دراهم، هذاك الشيء غادي متناسق اخويا خالد، ماشي فهمتي. شحال من واحد كانوا معاك الناس بزاف اللي شافوها؟ كنا 5 الناس اللي شفنا هذا المنظر هذا دابا. 5 ديال الناس اللي شفتوا هذا المنظر هذا. عطينا حدد لينا الله يخليك المكان اللي شفتوا فيه هذا الشيء الغريب، هذا الشيء الغريب. الاقامة ديال الحلوف، المشروع الفتح واحد، جماعة بني يخلف. جماعة بني يخلف. هذا الشكل، هذا الحجم ديالو قداش تقريبا غادي يكون؟ الحجم ديالو قداش هذا؟ شوف احنا بعد على تقريبا كنقول لك مسافة ديال تقريبا بحال قلت لك حنا تما، وهذاك الشيء دايز من فوق المركز ولا من فوق la valise. يعني كتشوف فيه، شوف المسافة ديال البعد اللي كتشوف. وكتشوف هذاك الحجم ديالو، يعني راه dépassé واحد 1 كيلومتر في الطول ديالو. اللون ضو مش وبحال les cabines، هذاك الشيء مقطع بحال les cabines، يعني ما كنقولش شي حاجة العشوائية. شي حاجة غادا مرسوم بحال شي حاجة ديال الهوليغرام هذا اللي ولا دابا. اييه بحال هذاك الشكل اخويا في السماء. ما عرفتش. انا اضطريت اتصلت بالسيد صاحبي كاين في الرباط، قلت دابا مع داز على المحمدية، اتصلت بالسيد صاحبي في الرباط، قلت لي الا كنت قريب شي سطح طلع شوف لي واحد المنظر راني ما فهمت فيه والو. هادشي غريب، هادشي اول مرة كتشوفه بطبيعة الحال، هادشي تصدمتوا به. انا خارج دابا انا خارج على الدراري، منين نشوف لقيت واحد الدراري باقيين مباركين. اييه اللي شافوا معايا المنظر. انت غادي في الطريق دابا لعندهم؟ انت دابا غادي عندهم في الطريق؟ انا غادي عندهم، دخلت التعبئه وغادي عندهم. تخيل راه شي حاجة اللي bizarre ما تدخلش للعقل. واخا نسولك، واخا عندي domaine ديالي كندير الكترونيات خالد، يعني ما غاديش تدخل لي لعقلي. وكانت شي حاجة اللي دايزه normal، normal. هذه شي حاجة c'est pas ماشي normal، شي حاجة ماشي normal، ماشي normal. ماشي normal، شي حاجة ماشي normal. ما بلغتوش السلطات ولا شي حاجة في المنطقة تما؟ باقي ما بلغتوش. يقول لك يضحكوا عليك، يقول لك انت واش تسطيتي ولا شي لعيبة ولا. واخا نسولك واحد السؤال اخر. بطبيعة الحال كتكونوا جالسين مع الدراري تما، شحال السن ديالك انت باش المشاهدين يعرفوا، باش يعرفوا السيد اللي كيتسمع على ربع 42 عام. 42 سنة. واخا كتشوفوا الطيارات العاديين ملي كيدوزوا من تماك، الحجم ديالهم كيفاش كتشوفوا؟ واش بحال هاد المركبة اللي شفتوا نتوما دابا؟ انا فين هو الدراري؟ خليكم معنا مشاهدينا الكرام، خليكم معنا مشاهدينا الكرام. هو دابا السيد هذا رجع. باش بالك قولي قرب لينا حنا في البث المباشر الله يخليك. عمرك شي حاجة بحال هذيك؟ قول لي قرب لينا، قول لي قرب لينا الله يخليك. لا شي دراري ما عنديش معاهم، فهمتيني كيفاش؟ نعم. اذا هادشي اللي شفتو اليوم غريب، هادشي اللي شفتو غريب، هادشي اللي شفتو اليوم غريب في السماء ديال جماعة بني يخلف بعماله المحمدية نواحي الدار البيضاء، شي حاجة بحال مركبة فضائية، شي حاجة قلتي لي قبيلة بحال ال train الشكل ديالها غادا بسرعة جنونيه. خالد كون على يقين، كون على يقين اخويا، ضروري عاد غدا ولا اليوم بالليل غيكونوا شي صور. حنا زقلنا ما صورناش، ولكن ضروري غيكونوا ناس اخرين اللي خارجين البحر، اللي حدا البحر ضروري. شوف انا مأكد ان وليت شاك في راسي. شي حاجة خالد كتولي تشك في راسك. دابا كنت بوحدك غادي تشك في راسك، ولكن اللي معاك الناس وشافوها الامر حقيقة. السيد صاحبي معايا دابا بارك معايا في الدار، فاش خرجنا نجيبوا التعبئه قال لي مورا هذا الشيء راه ما كيدخلش للعقل. قلت ليه واش دابا انا بارك معاك ولا قال لي بارك ما قلت له هذاك الشيء اللي شفناه واش شفناه ولا احنا شي حاجة في حاله غير طبيعيه؟ قال لك حتى مورا تنعس الشيطان، قال لك انا ما بغاش تدخل لي العقل هذا الشيء. انا كنقرا دابا هنا في التعاليق ديال ال live، قال لك شي واحد حتى هو راه شفتو كان في البحر والله، سميتو شوف معاذ. شوف، ضروري غيكونوا شي تصاور ولا شي حتى هو فيديو. قال لك راه ضروري. شاف شي حاجه، قال لك راه شاف شي حاجة غريبه. ها التعاليق الشكل هنايا. الشكل غنقول لك خالد، الشكل. الشكل، عطينا، فيدنا. ال train طويل فيه شي 3 كيلومتر ولا 2 كيلومتر بحال هكاك. Train طويل وغادي شاعل. شوف هذاك الشيء اللي كتشوف في الافلام ديال الخيال العلمي. اقسم لك بالله العلي العظيم خالد خويا، انا راه كندير المجال ديال الالكترونيات، كندير ال télédistribution. يعني ماشي شي واحد الانسان اللي جاهل ولا شي حاجه. خالد، هذا الشيء اللي شفت اليوم، اقسم لك بالله في عمري 42 عام كنشوفوه غير في الخيال العلمي. الشهاب راه باين، الشهاب لا كان جاي يطيح راه باين الشهاب جاي يطيح. والشهاب كيغبر. راه ملي كيكون جاي يطيح كيغبر. هذا ماشي غبر، هذا بقى غادي وغادي وغادي وغادي، بحال شكل شي طيارة ملي كتبدا تبعد المسافة ديالها وكتغبر بحال هكذاك. حتى دابا وحده سميتها زهيره قالت لك راها شافتو، حتى هي قالت لك راه شافت هاد الشكل. قولي معايا. يعني الناس يوصفوا هذا الشكل هذا، يوصفوا هذا الشكل اللي دويت عليه انايا. واش نفس الشكل اللي شافوه؟ عطيونا في التعاليق، يفيدونا باش نوضعوا المشاهدين ونمشيو ونوضعوا المغاربة في الصوره. حتى من هنا لغدا تقدر تكون شي حاجة اللي bizarre، تقدر شي حاجة ما تدخلش للعقل اصاحبي. هو خالد اصاحبي، شي نهار شعلت العافية في سميتو، في هذيك ديال المحطة ديال الغاز اللي كاينين في la valise. حنا من العماره، حنا بحال حنا واقفين تما، كاين حنا جينا عالي. بانوا لكم مع العلو. باين لينا كلشي كنشوفوا فيه. وراه نفس العملية خويا دابا ديال هذه اللقطة هذه، راه ماشي غادي وكيهبط للارض، راه غادي هذاك الشيء غادي وكيطلع في السماء. اذا نعاودوا ناكدوا للمشاهدين المكان اللي شفتوا فيه هاد المشاهد هذه اللي صدماتكم بطبيعة الحال. شوف، هذا المشهد راه غادي فوق البحر، يعني كنقول لك لا شتي جيت la valise. اذا حنا ما غاديش نقولوا هما راه هاد المركبة الفضائية ولا شوف شنو هو داز من فوق بني يخلف، هي دابا في البحر ولكن انتم شفتوه من تماك. اه، من بني يخلف. دابا خالد، ملي كتكون انت في اللويزيه. اه نعم. ملي كتكون انت في اللويزيه كيفاش كتبان لك؟ كيبان لك البحر من بعيد الا كان شي بلاصة طالعه، شي عمارة ولا شي حاجه. غادا فوق البحر اخويا خالد، وهذاك الشيء ما كيدخلش للعقل، وكون على يقين غدا ان شاء الله ولا اليوم. لا، حنا غادي نديروا التحريه التحقيقيه، التحقيق ديالنا، وغادي نمشيو للبحر، غادي نشوفوا الصياده اللي كيكونوا تماك وهذا باش نوضعوا المشاهدين في الصوره. شوف، شي ملي قلتي الصياده خالد، كون على يقين الصياده ما يزقلوش هذه اللقطة هذه. وبالاخص الصياده اللي غيكونوا في la position اللي كيشوفوا بحال اللي كيشوفوا في الشكل في جهة la valise، بحال قلتي اللي غيكونوا في ياسمينه، في البحر ديال ياسمينه، في مانيسمان، الصياده اللي في الصابليط، هذوك هما اللي غيشوفوا، لان غيشوفوا نيشان في راس المول en face معاهم ديال كلشي. راه هاد شي حاجة خالد، راه اقسم لك بالله العلي العظيم انا باقي ما مستوعبها. نعم، صدقناك وحنا كنعرفوك، يعني ماشي ماشي زعما كاين خالد، راه عندي قناة ديالي في تيك توك، عندي قناة ديالي في يوتيوب، يعني راه ماشي شي حاجة اللي غادي نبدا نخترع من راسي. D'accord، اذا كنشكرك على المكالمة ديالك، وحنا غادي نعاودوا الا كانت شي مستجدات عاود قولها لينا، وحنا غادي نكملوا التحقيقات ديالنا في هذه القضية هذه. شكرا. اذا مشاهدينا، كان هذا مواطن اللي اتصل بنا وكان مع مجموعة ديال الاصدقاء ديالو في الجماعة ديال بني يخلف بعماله المحمديه، نواحي الدار البيضاء. شافوا واحد الشكل غريب، الحجم ديالو كبير، شافوه من الجماعة ديال بني خلف، شافوه في البحر. هما بطبيعة الحال كما قلت هما في جماعة بني خلف، ولكن من بعيد من الكيلومترات كثيره، يعني 4 ديال الكيلومتر تقريبا او اقل او اكثر، ما عاودش حدد لي مزيان. شافوا شي مركبه، ما عرفوش شو مركبة فضائية واش شي حاجة غريبة اللي تصدموا بها. اذا مشاهدينا، كنتمناو ان المشاهدين اللي شافوه ايضا يعيطوا لنا، وغادي نديروا live مباشر ايضا بعد قليل ان شاء الله، وغادي نتابعوا هذه القضية هذه، وغادي نشوفوا بعض السيدات اللي كنعرفوهم، غادي نعيطوا لهم اولا دابا في التليفون باش نعرفوا المستجدات في هذه القضية هذه. اذا مشاهدينا، نكتفي بهذا القدر هذا من هذا البث المباشر العاجل اللي نقلناه لكم مباشرة من مدينة المحمديه. الى اللقاء، وبعد قليل نلتقي ان شاء الله.